كان في جلسه مهمه جدا لجنه التخطيط كابتن محمود الخطيب مع مستر بروكتش والكابتن خالد بيبو يعني عايزين نعرف ابرز مدار في هذه الجلسه. رشالين نيدروشيش فيتس اسمه رشالين. My jsme si v podstatě po mém příchodu do Káhiry a do klubu Al Ahly, tak jsme si vlastně vydefinovali, jaké změny bychom chtěli udělat. أنا أول ما جيت القاهرة أول ما جيت أشتغل في قطاع الناشئين أنا كنت قعدت مع الكابتن خطيب ولجنة التخطيط وحددنا إيه هي التغييرات اللي محتاجها قطاع الناشئين في النادي الأهلي. A to je vlastně jako absolutní základ systematické práce, která pak má dlouhodobé výsledky, je, že se pravidelně provádí zpětná vazba, jakýsi feedback z toho, že máš plán, co chceš udělat, a potom, co z toho se splnilo, že to je jako dan. والاعداد دي والاجتماعات دي بتبقى هي اساس العمل الممنهج. يعني اول ما قعدنا اتفقنا على التغييرات اللي هتحصل وبعد كده اشتغلنا بسيستم ممنهج بسيستم معين في قطاع الناشئين. بعد كده قعدنا مع كابتن الخطيب واللجنه التخطيط تاني بحيث يدونا الفيدباك. انا عايز بس الاجتماع الاخير ده المهم يعني اللي قاله ده دي كانت الجلسه الاولى. وبعد كده قعدنا الجلسه الثانيه وكان الفيدباك بتاع الموسم بقى كله. اساس مرشلي نيدروش ليش بيتس مرشلي مي اسمه ديفينوفالي تاك ينم بيش تشيكو سامورينيا. Řekli jsme si, co se podařilo, ale taky jsme řekli, co potřebujeme zlepšovat, co se nepodařilo. A احنا في الاجتماع مع كابتن الخطيب لجنة التخطيط اتكلمنا في الحاجات اللي احنا نجحنا وحققناها وطبعا اتكلمنا في الحاجات الثانيه اللي لم نوفق فيها لسه ولسه هنعملها التغييرات اللي محتاج نعملها. Takže první krok, který se podařilo zlepšit, to znamená, zvyšuje se kvalita hracích ploch. Bez diskuze se na tom pracuje, aby se zlepšily podmínky pro trénink. فاول حاجه قدرنا نحققها ان ظروف التمارين وظروف الشغل اتحسنت يعني ملاعب بتتصلح وكل حاجه ظروف التمرين كلها اتحسنت ده اول حاجه ممكن نقولها حاجه اساسيه. Zlepšuje se materiální technické zabezpečení a vybavení, to znamená, je evidentní, že do toho klub investuje peníze. وثاني حاجة تحققنا فيها ان احنا قدرنا نجيب برضو ادوات كتير محتاجينها وده ينبع من اهتمام طبعا الادارة بقطاع الناشئين واستثمارها كمان في قطاع الناشئين. Snížili jsme počet hráčů, tím pádem je prostor pro to věnovat se detailně menšímu počtu, ale o to kvalitněji těm hráčům. وتالت حاجة نحكي احنا فيها ان احنا قللنا اعداد اللاعبين بدمج الفرق وقدرنا ان احنا نشتغل معهم بشكل تفصيلي وبشكل في جودة اعلى. يعني كده اقدر افهم من كلام مستر بروكيتش ان النادي الاهلي ما شاء الله وفق كل الامكانيات علشان ان شاء الله يكون في نجاح كبير خلال الموسم القادم ان شاء الله. عايز اساله بس هروح لفاصل سريع بقى عن يعني اكتر عن الاجتماع وايضا عن توحيد طرق اللعب ما بين القطاع الناشئين وما بين الفريق، لكن اسمع اجابته لكن بعد الفاصل.